ندرس إن شاء الله الإنزيم كينetics. بليز محاضرة مو سهلة، فيها رياضيات، فتح لي مخك. إذا في شغلة حكيتها أنتم مش فاهمينها let me know. I will do my best. هلا راح نتكلم على الإنزيم كينetics. الإنزيم كينetics basically هو measurement the rate of reactions أو the speed of reactions. هلا إذا طلعنا على أي chemical reaction velocity of the reaction فيزياء عادية، الفيزياء اللي هي السرعة على الزمن المستغرق لقطع هاي المسافة على الزمن المستغرق لقطع هاي المسافة، هاي الفيلوسيتي. basically we can calculate the velocity of any reaction by measuring either the rate of appearance of a product per unit time or the rate of disappearance of a substrate per unit time. يا هذا يا هذا، هيك احنا بنحسب the velocity of any reaction. ايش؟ تركيز هذا البرودكت ل A بروح ل B. التغير اللي صار بتركيز البرودكت الزياده او التغير اللي صار بتركيز السبستريت اللي هو السبستريت. طيب؟ هلا في عندنا شيء اسمه الريت law, which is basically a mathematical equation describes how concentrations of reactants affect the rate of the reaction. ايش يعني؟ انه لما يكون انا عندي high level or high concentration of a substrate, the rate of the reaction راح يزيد. هذا اللي بيحكي لنا اياه بالانزيماتيك رياكشنز. لانه الانزيم راح يلاقي السبستريت بكل سهوله. هلا لما يبدا يختفي السبستريت راح يصير الريت تبع الرياكشن راح يقل. كل ما قل السبستريت كونسنتريشن كل ما السبيد اوف ذا رياكشن راح يقل. ففي عندي شيء اسمه كونستانت، هذا الكونستانت اللي ممكن عن طريقه نحسب فيه الفيلوسيتي اوف انزيماتيك رياكشنز لانه راح تكون متغيره اللي هو هذا الثابت الكي اللي بيعتمد على التغير اللي صاير بسرعه الرياكشن للانزيم كل ما يقل السبستريت كونسنتريشن. ما علينا، فاحنا في عندنا انزيمز بتتاثر بسرعه الرياكشن، بتتاثر بسرعه الرياكشن تبعتها بتتاثر بالكونسنتريشن تبع الانزيم، انزيم واحد فبنسميها الفيرست اوردر رياكشن. هذا زياده معلومات زياده. عندي الزيرو اوردر رياكشن انه السبستريت كونسنتريشن لو ايش ما غيرنا ما بيغير بسرعه الرياكشن، هذا زيرو اوردر. وعندي السكند اوردر رياكشن لما يكون عندي تو سبستريتس بيغيروا بالريت اوف رياكشن اذا غيرنا هذا او هذا. ما علينا. يجي على هذا اهم شيء. هذا البلوت is a hyperbolic plot. It describes the rate of reactions of enzymes, enzymatic reactions, according to substrate concentration. So, هيكون عندي أنا substrate concentration on the x-axis, speed of the reaction on the y-axis. إيش بحكي لي؟ بحكي لي إنه low substrate concentration, the rate of reaction is low. At high substrate concentration, the rate of reaction is high. It makes sense. لأنه لما يكون عندي low substrate concentration راح أحكي لكم إنه molecules are blind. يعني بالإنزيم ما بشوف السبستريت وبحكي هي السبستريت يلا روح عليه. No, it's all random collision. فإذا عملوا the right set of non-covalent interactions معناته إنه حلو راح يصير في reaction. المهم ايش؟ انه الانزيم يلاقي السبستريت. فلما يكون السبستريت كونسنتريشن لو الانزيم ما راح يلاقي السبستريت بسهوله. فالريت اوف ذا رياكشن راح يكون لو because of that. It makes sense. بس لما يكون عندي high level of substrate concentration او high substrate concentration معناته انه الانزيم راح يلاقي السبستريت بشكل سهل، معناته ريت اوف رياكشن راح يكون ماشي بشكل سريع. هذه اول وحده بحكي لنا اياها البلوت. اول نقطه. ثاني نقطة كثير مهمة إنه التغير اللي صار بسرعة الرياكشن بكون أكبر لما السبستريت كونسنتريشن يكون لو عن إنه يكون هاي.
فلاحظوا مثلا لو انا عندي substrate concentration هون هيك غيرته شوي بس نتفه، التغير اللي صار بالريت اوف رياكشن رح يكون من هون راح يصير هون التغير كبير بسرعه الرياكشن. لكن at high substrate concentration لو غيرنا من هاي النقطه لهي النقطه ايش التغير اللي راح يصير؟ بسيط. ماشي؟ ايش بحكي بهذا الكلاد؟ انه the limiting factor when the substrate concentration is low, the limiting factor is the substrate itself. Okay, هو ال limiting factor. لكن at high substrate concentration the limiting factor is not the substrate, it's the enzyme itself. فحكيت لكم انا امبارح انه طريق مطار سيارتين، واحده الانجن تبعها كبير وحلو والثانيه صغير. وتسابقوا مع بعض، طبعا السياره الموتورها احسن هو اللي راح تسبق لانه الافشنسي بتعتمد على الافشنسي اوف ذا كار او الافشنسي اوف ذا انزيم itself. ف that's basically what it says، نفس الحكي يعني. طب ليش بيصير هذا الحكي؟ لانه at low substrate concentration الانزيم will have a hard time finding the substrate. The binding sites or the active sites will not be saturated. Like at high level of substrate concentration, the active sites of enzymes are saturated. So it all depends on the efficiency of the enzyme itself, not the substrate itself. Okay. Why شرح لا حكي لا حكي. أجوا two scientists, Michaelis ومانيكال. فبدهم يلاقوا علاقة بين السبستريت concentration وسرعة الرياكشن، velocity of the reaction. فجابوا هاي الايكويشن. They came up with this equation. اللي بتحكي لي ايش؟ إنه velocity of the reaction is equal to Vmax times substrate concentration على substrate concentration زائد ال Km. هلا بنحكي عن Km وإيش هي Km. طب إيش هي ال Vmax؟ ال Vmax هي the velocity of the reaction, the maximum velocity of the reaction. يعني أقصى سرعة ممكن توصلها سيارة معينة 200 كيلومتر بالساعة. ادعس بنزين أكثر ما راح تزيد. خلاص هذه الماكسيمال سبيد اوف ذا كار. نفس الشيء بالنسبة للإنزيم، لو قديش حطيت سبستريت ما راح تزيد الريت اوف رياكشن لأنه خلاص هاي الافشنسي اوف ذا انزيم اتسلف. فهذا الماكسيمال فيلوسيتي هي هذه اللي بتحكينا عنها. طب ايش هو الكي ام؟ الكي ام هو it is the substrate concentration when velocity of the reaction is half of Vmax. حكاية ال P50 وال 50 هي الفاليو تبعت 50% of anything is really common in science. لأن بس هي تعطيني indication. It's not important. It may not be important physiologically. لكن scientifically بتعطيني فكرة إيش العمل بصير. إحنا بنحكي على ال P50 الهيموجلوبين وال P50 تبع الميوجلوبين. تعطيني indication على الافينيتي. لما نحكي عن نفس الشيء بالدي ان اي نحكي على الميلتنج كيرف، نحكي على الميلتنج بوينت. In biochemistry, in molecular biology, in pharmacology, in physiology كثير بيركزوا على 50% value of something. فالKm again is the concentration of the substrate لما يكون ال velocity of the reaction half of Vmax. طيب؟ So نيجي على المعادلة هون. إذا حكينا إن ال velocity is half of Vmax معناته Vmax راح نلغيها من هون، راح نلغيها من هون. أوكي؟ فهاي الفاليو اللي هي ال S على S plus Km is equal to half. إمتى بتكون هذه equal to half؟ لما هذه تكون الفاليو تبعتها زي هاي. وقتها حتكون عندي نفس الفاليو هون على ضعفها تساوي نص. So the Km is half of Vmax. Sorry, yeah. Km is the substrate concentration لما ال V بتساوي half of Vmax. رياضيات. منيح؟ اوكي. هذا نفس الشيء اللي انا حكيته. هاي ال Km values ل different enzymes and different substrates. فهون عندي 25 millimolar
enzymes does it belong to? Transferase. وشو بيعمل الكاينيز؟ phosphorylation. Excellent. Okay. فهو بحاجه لايش؟ بحاجه للسبستريت، بحاجه ل ATP عشان ياخذ منه الفوسفات. ف it has to bind to glucose and it has to bind to ATP, but it binds to both at different affinities. Okay, miss the same affinity. فال Km is actually a measure of affinity. Okay, and measures affinity to the substrate lung enzyme itself. So it's different for the same enzyme. Different substrates, same enzyme. Km راح تكون مختلفة لكل substrate. يبقى ال Km هي ده substrate itself. طيب هل ال Vmax راح تتغير تبعت الانزيم؟ ما راح تتغير. ما راح تتغير. ال binding affinity لل ATP والجلوكوز حتكون different. بس ال Vmax ال efficiency تبعت الانزيم ما راح تتغير. اوكي؟ وإذا طلعنا عليها من هذا البلوت، هي عندي أنا one enzyme two substrates زي الهكسوكاينز. ال Vmax ما راح تتغير. هذا السبستريت الأول خلينا نحكي جلوكوز، هذا السبستريت الثاني خلينا نحكي ATP. half of Vmax من جوان 50% هي السبستريت concentration وهي السبستريت concentration تبع الثاني السبستريت الثاني. ال Kms are different. بس ال Vmax the same. and it makes sense طبعا. هلا السؤال مثلا طب ليش ال affinity of binding is different؟ لأنه السبستريت بيعتمد على شكله، بيعتمد على ال number of non-covalent interactions، بيعتمد على ال type of non-covalent interactions. ال ATP مثلا فيه pair of charges. فراح يعمل electrostatic interactions. الجلوكوز فيه hydroxyl groups ممكن راح يعمل hydrogen bonding. So it makes sense. hydrogen bonding كم عدد hydrogen bonding هون hydrogen bonds اللي هون كم عدد electrostatic اللي هون interactions بيعتمد على angle of binding منطق بيعتمد على ال involvement of amino acids الموجودة بالenzyme itself اللي راح يعمل الinteraction. So there are a lot of factors that can affect the Km, the binding of a substrate to an enzyme. بس ال Vmax ما راح تختلف. Look at this problem right here. What is the Vmax and what is Km? And the enzyme حطينا different concentrations وهاي وحسبنا ال velocity of the reaction. What is the Vmax? أي سؤال قبل ما نجاوب. أيوه. نفترض إنه ال Km the two substrates تكون نفسها إذا Vmax. لا ليش؟ نرجع على البلوت اللي قبل. يس. اوكي هذا. ده الانزيم. طيب كأن هي يعني نص. راح نيجي على 50% صح؟ وراح نيجي هيك. هون كيف بتأثر الفيلوسيتي اوف رياكشن لما احنا خلي اوكي عندي تو سبستريتس جلوكوز ATP. طيب خلي ال ATP ثابت وابدي غيري بالكونسنتريشن تبع الجلوكوز، ضلك ارفعيه واحسبي الفيلوسيتي اوف رياكشن راح يكون عندك different points. طيب خلي الجلوكوز كونسنتريشن ثابت وغيري بالكونسنتريشن تبع ال ATP زيدي فراح تشوفي انه عم بزيد الريت اوف رياكشن، لكن الزياده راح تكون مختلفه. بس eventually راح توصل انت للفيماكس. eventually راح توصل للفيماكس اللي هي تبعت الانزيم itself. فلما تيجي على 50% من الفيماكس تيجي لهذا البلوت وهذا البلوت وتحسب الكي ام لهذا ولهذا. It's different. فكر فيها بالبيت مش مقتنعة اسأليني مرة. اوكي يلا what is the Vmax؟ هذا 199 فكر
قديش؟ والله تخمين انا ما اقدر نشوف قديش؟ 700 سهل الامور 700 هاي القيمة 700 لأنه وصلنا احنا لبوينت اللي ما بتتغير فيه الفيلوسيتي خلص بدينا طلعنا لاحظوا 49 96 349 كثير عمالهم بزيدوا بعدين فجأة صار عندي بلاتو الهضبة هاي بنحكي عنها اوكي فوصلنا على 700 إذا البي ماكس هي 700 مايكرو مولز بير مينيت كويس؟ ايش الكي ام؟ قديش؟ 8 700 ناقص تقسيم 2 350 تعال هون تقريبا 80 يس هذا الكي ام. So you can calculate the km with B max this way. كويس؟ سهل والله ما فيها تريكس ولا اي شيء. ماشي. طب الميكانيزم ايكويشن انا ما راح ادخل بالبايوكيمستري والديريفيشن والحكي هذا كيف جابوا المعادلات وكيف whatever. بعد حكينا انه km is basically it describes the affinity. It does not measure the affinity, like it describes the affinity. The Km is أخذنا الانزيماتيك reaction this way. E plus S enzyme substrate يصير عندي ES complex يصير E plus P. هذول الميكانيزم equation لما حسبوا ايش هي ال Km بالضبط قالوا ال Km هي it's the dissociation of the substrate from the enzyme على ال K1 اللي هو الاسوسيشن. هذا هو ال Km. طيب اللي هو K-1 اللي ES انفصل صار E plus S رجع يعني ارتبط بعدين انفصل لانه ما في affinity لانه it's reversible interaction. برضه ممكن ينفصل عن طريق انه يتحول ال S ل P ففرقوا عن بعض على الاسوسيشن اللي هي K1 اللي هي انه الارتباط تبعهم ES formation of ES فحسب ال Km انه بتساوي هيك. هلا this so Km is not really a measure of affinity لكن it describes the affinity. كل ما زادت ال Km كل ما كان معناته انه ال affinity is lower. طيب نفس ال P50 تبع الهيموجلوبين والمايوجلوبين وحكينا انه ال P50 تبع المايوجلوبين قديش؟ لا ال P50 تبع المايوجلوبين قديش؟ 2 تورز وتبع الهيموجلوبين 1 بمعنى انه احنا بدنا اكسجين اكثر عشان اعمل 50% لانه الافينيتي اقل. نفس الشيء هون لما يكون انا عندي لما يكون بدي سبستريت كونسنتريشن اقل عشان اعبي عشان اوصل لنص الفيلوسيتي البي ماكس معناته انه this is an indication انه الافينيتي is high. اوكي؟ same concept. لكن ايش هو the real measure of affinity؟ هي dissociation constant اللي هو ال K-1 على K1 اللي هو لما ينفصلوا على الديسوشيشن على الاسوشيشن not really K2 لأن K2 تعتمد أكثر شيء على الافشنسي تبع الانزيم بس still ال Km تعطيني indication على الافينيتي تعطيني idea على الافينيتي. طيب كيف أنا ممكن أزود البي ماكس تبع أي رياكشن؟ ايش؟ نزيد الانزيم ليه؟ نزيد الانزيم صح. فانا اذا عملت دبلينج للانزيم كونسنتريشن هاي الانزيم كونسنتريشن هي الريت اوف رياكشن اذا عملت دبلينج للانزيم كونسنتريشن اتس لينير راح يضل يزيد لانه لما تزيد الانزيم كونسنتريشن راح يكون في مجال probability اعلى انه الانزيم راح يلاقي substrate اي انزيم راح يلاقي substrate كل ما زدنا الانزيم concentration كل ما الريت اوف رياكشن راح يزيد. الKm راح تتغير لو زدت انا الانزيم concentration؟ no it shouldn't. الافينيتي ما راح تتغير لو زدت انا concentration of the enzyme بس الفيماس راح تتغير فعندي نفس الانزيم different concentrations, same substrate, the Vmax صار لها doubling، هون عندي double the amount of the enzyme. فال Vmax راح تتغير هذا الأزرق versus الأحمر. راح أجي على half of Vmax بالنسبة لو عندي double the concentration هي هون، نيجي هيك وننزل تحت هاي Km. طيب
يجي على الانزيم كونسنتريشن لما يكون اقل هاف يونت، هاي الواحد 50% بيجي هون بينزل تحت نفس الكي ام. يبقى كي ام راح تكون ثابته بغض النظر عن الانزيم كونسنتريشن، لكن البي ماكس راح تكون متغيره على حسب الانزيم كونسنتريشن. طيب لو جيت حكيت لكم انا عندي 2 انزيمز في هاي الحاله، لو جيت حكيت لكم عندي انا 2 انزيمز، واحد منهم البي ماكس تبعته 10 مايكرومولز بير مينت، والثاني البي ماكس تبعته 5 micromoles per minute. Which one is more efficient? أيوه. We cannot determine ليش؟ عشان ما عندنا concentration of the enzyme. We cannot determine that لأنه ما عندنا enzyme concentration. Thank you. طيب. أيوه. لو زدنا السبستريت بتتغير البي ماكس؟ نرجع أولا خلينا أصلا زدنا السبستريت كونسنتريشن، البي ماكس راح تضل هيك ثابت، رفعنا ما بتتغير لحد ما نوصل لهون. البي ماكس ما له دخل بالسبستريت كونسنتريشن. بسرعة لحد ما يكون عندك انزيم كونسنتريشن كثير عالي حتوصل على البي ماكس. يعني اوكي؟ حاجة فيها. طيب فأنا بدي أحسب الإفشنسي تبعت الإنزيم، فعندي أنا إنزيماتيك رياكشن، الإفشنسي تبعت الإنزيم هي K2 اللي موجودة عندي هون، لأنه ارتبط خلص. طيب قد ايه سرعه الانزيم انه يحول السبستريت للبرودكت؟ هذه الكي 2 هي الافشنسي تبعت الانزيم اللي نلغي فيها اي اعتبار للانزيم كونسنتريشن. فككونسبت جديد انه في ماكس بتساوي الكي 2 ضرب الكونسنتريشن اوف رياكشن، او كي 2 بتساوي الفي ماكس على الانزيم كونسنتريشن. هيك انا حسبت الكاتاليتيك اكتيفيتي او الكاتاليتيك كونستنت تبع الانزيم بغض النظر عن الكونسنتريشن تبعه. انا حسبت الافشنسي تبعه، اني لغيت حكايه الانزيم كونسنتريشن، اخذت البي ماكس بعين الاعتبار بس حسبت شلت منها الانزيم كونسنتريشن، ذا فاكتور اوف انزيم كونسنتريشن. هذا هي الكاتاليتيك اكتيفيتي او الافشنسي. فلاحظوا انه ايش اليونت تبعته؟ 1 over S. 1 over S. طيب الكاتاليز السبستريت تبعه H2O2 الكي كات 40 مليون. شو يعني؟ بتعني انه one enzyme, one catalase molecule performs, catalyzes 40 million reactions per second. It's amazing. One molecule of enzyme بيعمل 40 مليون reaction per second. It is one of the most efficient enzymes in nature. طب لو قلبناها 1 على 40 مليون بيعطيني سكند. بمعنى ايش؟ كل رياكشن بياخذوا وقت 1 على 40 مليون سكند. It's amazing. يا سبحان الله. So these are the different values for KCAT. طبعا do not memorize. Just imagine. فنفس الشيء انه الكي كات بيساوي البي ماكس اوفر the concentration of the enzyme. هيك احنا بنحسب الكاتاليتيك اكتيفيتي اوف the enzyme. نعم. ايه؟ التي توتال. تي توتال. الاي انزيم. الانزيم concentration total enzyme concentration وهذا البي ماكس. الكي كات يعني كاتاليتيك. Okay. You're working on with an enzyme. The molecular weight تبعته 50,000 grams per mole. هاي المولكيولر ويت. وعملت الاكسبيرمنت using 10 micrograms of enzyme وحصلت at best 9.6 micromoles of the substrate per minute at 25 degrees. ايش هذا الرقم؟
the reaction, the rate of the reaction at best أو أحلى أكثر شيء ممكن يوصلوا هذا الإنزيم 9.6 فهي البي ماكس. The turnover number اللي هو الكي كات هذا another name للكي كات هي turnover number يعني عملية التبديل كم قديش بتاخذ وقت إنه يبدل لأنه يحول السبستريت لبرودكت. Okay. So calculate K cat. فكي كات بتساوي ايش؟ البي ماكس اللي هي 9.6 اللي هي per minute. فالمينت نغيرها لسكند. طيب على الانزيم كونسنتريشن. الانزيم كونسنتريشن ايش هو؟ المولز على ليترز. خلينا نحسب انه الليترز واحد. يبقى المولز اللي هي الجرامز على المولكيولر ويت. طيب فالكي كاب بتساوي هي السوليوشن موجوده عندكم هون تطلع 800 per second 800 reactions per second. Okay? Take one example. You can do it at home. عندكم مشكلة you can come by. So these are the different KMs and KCATs for different enzymes. Catalase again هو 40 million وهي KM value. Carbonic anhydrase. So just look at them, do not memorize. The ranges يعني 4000 أو 2 times 7. ماشي. أي سؤال أيضا؟ فعندي different terms that you have to know. The rate of the reaction اللي هو velocity of the reaction. هذه velocity اللي بتساوي ايش؟ The rate of appearance of product أو rate of disappearance of reactant substrate على unit of time. فالconcentration of substrate disappearing اللي هو فنحسبها على المولز per liter المولاريتي يعني على per second أو molarity per second. هذا الريت of the reaction. طيب. واحد بيقول لي لا أنا بدي أحسب الإنزيم activity. الإنزيم activity in this case بدي أشيل الرياكشن فوليوم. اوكي سواء كان ليترز ولا ميلز ولا whatever هذا إذا شلته بيعطيني indication على الإنزيم activity اللي هو number of moles of substrate disappearing rather than molarity. نحسب احنا هون المولز. فعشان نحسب المولز بنشيل الفوليوم. فبنضرب بالفوليوم بصير عندي نحسب وقتها الانزيم اكتيفيتي. يبقى اول شيء حسبنا الريت اوف رياكشن، بعدين حسبنا الانزيم اكتيفيتي. بدنا نحسب السبيسيفيك اكتيفيتي. شو هي السبيسيفيك اكتيفيتي؟ بيسكلي انا بعرف ايش الكي كاب تبع اي انزيم، خلص اتس كونستنت. الافشنسي تبعته انا بقدر اني احسبه. فلو عندي باودر معين واجى واحد اعطاني اياه حكى لي هذا فيه الانزيم الفلاني وسالته how pure is it؟ يعني فيه contaminants، فيه اشياء ثانيه يعني molecules ثانيه، انزيمز ثانيه، شيء ثاني غير الانزيم اللي انت بدك تعطيني اياه وانا ما بعرف. فأنا بدي أحسب وقتها the purity of the enzyme itself, the sample itself. فباخذ بعين الاعتبار in this case بدي أشيل أنا unit mass of the enzyme اللي هي grams of the enzyme. فإذا شلتها فعندي الانزيم activity اللي أنا حسبتها قبل على الماس of the enzyme هيك أنا بشيل الحكاية الجرامز اللي موجودة عندي بالسامبل تبعي فبقدر إنه أحسب specific activity. اللي لازم انها تكون constant لاي انزيم. فاذا كانت اقل the specific activity معناته ايش؟ لا السامبل تبعي مش pure. It's not pure. فلما نيجي على اخر محاضرتين من التكنيكس ونحكي على purification it's really important لما يكون عندي انا final sample تبعي بدي اعرف الانزيم تبعي pure or not. So I take into consideration the number of grams of the sample itself. فبحسب الشيء اللي اسمه specific activity. واخر شيء عندي turnover number اللي هو الكي كات Dmax على total concentration of the enzyme. Basically
اللي هي السبيسيفيك اكتيفيتي ضرب ان مارجنال ويت اوف ذا انزيم itself. فبحسب وقتها again الكيكات. اوكي. عندنا هاي البروبلم بنحطهم هذول we can solve for rate of reaction, enzyme activity, specific activity, turnover number from the numbers given here. Okay? Before moving on, أوقف شوية هيك seconds تضبطوا المعلومات. فبدكم تشوفوا هاي السلايدات يعني تحفظوا كيف ممكن تحسبوها تحسبوها. I'm not going to go over them. أي سؤال؟ طيب. حاليا اوكي in the old days سمعنا كان كثير صعب انه نحسب البي ماكس، واذا ما حسبنا البي ماكس ما راح نحسب الكي ام، لانه مرات السبستريت كونسنتريشن بيكون كثير عالي، صعب انه يعني انه الانزيم كميه الانزيم ما راح تدوب زي الملح، يعني راح يوصل السامبل تبعي راح يوصل لدرجه تشبع ساتوريشن، ما راح يدوب، ما راح اذا ما ذاب معناته ما راح اقدر احسب البي ماكس، واذا ما حسبت البي ماكس ما راح اقدر احسب الكي ام. فدائما الميكانيزم منتن بلوت بكون بهذا الشكل، انه ابدا ما بوصلوه للبي ماكس، ما وصلتش للبي ماكس ما اقدرش اني اوصل للكي ام. مع انه هلا صار يستخدموا الكمبيوتر عشان يحسبوا البي ماكس والكي ام وهي الاشياء، سو بس بدنا نحكي على another equation. اجوا اثنين لاين ويفر وبيرك فشقلبوا الميكانيزم منتن ايكويشن وجابوا they generated this equation right here which you should memorize as well. هي 1 over v تساوي 1 over v max زائد k على v max ضرب 1 over s. كويس؟ هذا بدكم تعرفوه. إذا طلعنا إحنا على هاي المعادلة algebra بتطلع عندي linear line. ليش؟ لأنه هي عبارة عن y y axis equals b زائد mx. x هي x axis variable x axis y variable y axis m the slope. فبطلع لي linear line as a result of that. بمعنى انه y هي 1 over v v هي 1 over v max km over v max اللي هي m the slope 1 over s اللي هي الاكس value. فهون حتكون الاكس axis هي 1 over substrate concentration. على الواي axis راح يكون عندي 1 over v اللي هي الواي على الواي axis. اوكي فطلع عندي linear line. هلا theoretically they can do an experiment وبيحسبوا ال 1 over v وبيحسبوا ال 1 over s. فراح يطلع عندي انا بحطوا points معينه. That's what I did 15 years ago. بحطوا points معينه وبعدين they draw a line. اللاين راح يكون معاه it will extend all the way لحد ما يضرب بالواي axis ويضرب بالاكس axis. هاي النمبرز او الفاليوز اللي على الواي axis الواي intercept والاكس intercept are theoretical، لانه ابدا ما راح يكون عندك at zero concentration of substrate او 1 over s ما راح يكون عندك velocity تكون اكثر من واحد. ابدا ما راح يكون عندك substrate concentration 1 over s less than 0. Doesn't make sense. So it's all theoretical. لكن لاحظوا انه الانترسبتس راح تكون الواي انترسبتس راح تكون الواي انترسبت راح يكون 1 over v max على حسب الايكويشن تبعتنا اللي هي هذه، والاكس انترسبت راح يكون minus 1 over km. Okay. So we can really calculate the v max with km using the Line-Weaver-Berg equation, using this plot. So simply, إذا كانت y equals 0, هذه equals 0 right here. وقتها ال mx equals minus b, y axis
اللي هي هذه x equals 0 معناته هذه 0 معناته 1v equals 1 over Vmax. ماشي؟ So you can calculate Vmax, you can calculate the Km using the Lineweaver-Burke equation. هلا ممكن انه بالامتحان انا اجيب لكم بلوت مع numbers بالاكس axis y axis بحكي لكم what is Km, what is Vmax. Okay? So you just need شوية mathematics تتدربوا عليها.